بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. الله الحمد لله. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ما شاء الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله بارك الله. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. حياك الله. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. بارك الله شيخ، بارك الله. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الله الله الله. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله الله. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ما شاء الله ما شاء الله. زادك الله في صوتك. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه
فيه. الله. نعرة تكبير. स्पीकर आवाज थोड़ी सी ऊंची हो। कुल आमिनू बिही औ ला तुमिनू। बुजुर्ग अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, नौजवान खामोश बैठे हुए हैं। बुजुर्गों के लिए कह रहे हैं माशाअल्लाह। वयक़ूलून सुब्हान रब्बिना इन कान वअदु रब्बिना लमफ़ऊला। ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله الله زين الله صوتك وأعظم الله وجهك. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. أحسن وأجملت يا شيخ. الله. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. قل ادعوا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجعلوا
فيه. يا شيخ أنا أدعو لك الله يجعلك في أهل الجنة من أهل الجنة. الله أحسنت يا شيخ. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الله أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. قل الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. زين الله صوتك، أطال الله عمرك. يا رب. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا الله بارك الله يا شيخ. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله ما شاء الله، زين الله صوتك، زين الله صوتك، بارك الله فيك، في علم ان شاء الله. احسنت واجملت. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. يا رب يا رب. وقال الإنسان ما يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الله بأن ربك أوحى لها إذا
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق ما شاء الله. بارك الله في صوتك وفي حياتك.